ويبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Et enfin, سلام على سلامتنا. صافي la اون semaine. دومي اور. Non, الله c'est pas يسلمك الله grave, c'est يسلمك pas grave. الله يسلمك. L'essentiel qu'on arrive quand même à se connecter. هذا هو l'essentiel. Donc, نشكرك بزاف دكتور قوام على قبول قبول الدعوة، على التواضع ديالك معنا ومنو ديال الصفحة ديالتي والصفحة ديالك، يعني باش تجاوبنا على مجموعة من الأسئلة في موضوع ديال الشيخ اللي تيأرق بزاف الأسر المغربية، جاتكم من عيالاتهم كتجيكم من رجالهم ومن بعض المرات حتى من وليداتهم اخرى. فشنو هو التعريف ديال الشخير او لا تقدروا يفهموه الناس؟ شنو هو الشخير؟ دونك في البداية كنشكر هبة اللي تحت لنا هذه الفرصة ديال التواصل معكم، وكنعتذروا على هذا العطب التقني اللي أخر شوية هذا بين قوسين هذا التواصل واحد نصف ساعة. التعريف ديال الشخير، دوك الشخير معروف عند الناس ياك، هو داك الصوت اللي كيصدر يعني من الانسان كيكون في النوم ديالو، كيكون واحد الصوت كيصدر من المسالك الهوائيه وكيخرج بالضبط ماشي من المسالك الهوائيه ديال التنفس لتحت بل الفوق، وبالضبط وراء اللسان في لاباز ديال لا لون كيكون واحد يعني كنعرفوا حنا الصوت اللي كان كيخرج من مكان ضيق يحدث واحد الصوت. دونك هذاك اللي سميتو لانه وراء اللسان ديالنا كتولي واحد امتيد فيبراسيون ديال لا باز ديال لا لونغ مع ما يسمى لو فارانكس، وكيعطي هذا سميتو هذا الصوت اللي كيتسمع، ولكن ما كيسمعوش المعني بالامر، كيسمعوه الناس ديال لونتوراج. وبالتالي الشخير يعني il dérange pas la personne نفسه، ولكن كيديرونجي بين قوسين لونتوراج، الزوج كيديرونجي الزوجه ديالو او الزوجه كديرونجي الزوج ديالها او الوليدات الصغار كيقدوا حتى هما كيكونوا مصدر ديال الشخير، وكيقدوا كيتسمع الشخير ديالهم. ومزيان يعني نعرفوا اولا هذا التعريف ديال الشخير، ومزيان نعرفوا الشخير اترافيغ لي زاج، سي تري امبورطون. عند اترافيغ لي كاين زاج الشخير اترافيغ لي زاج يعني على حسب السن ديال الانسان. نبداو بالشخير عند الاطفال. الشخير عند الاطفال كاين كنسمعوا بعض الوليدات كيكونوا صغار وكيشخروا، ولا ماجوريتي ابسولي يعني الاغلبيه الساحقه لما قلناش واحد 99.99% عنده علاقه بمساله اللي هي كتعالج بصفه يعني نهائيه، وهي المساله ديال ما يسمى بلي فيجيتاسيون اي لي زاميدال. الوليدات اللي عندهم سيرتو لي فيجيتاسيون كيسموا بالدارجه الجلود. الجلود هما واحد جلود الجلود الجلود هما واحد انستركتور اللي كاينه نفس التكوينه ديال الحلاقم، والحلاقم كتكون وحده على اليمين وحده على الشمال، واللور ديالهم كتجي واحد انستركتور ديال واحد لو تيسو ان بو سميتو نفس التكوينه ديال، هو عنده علاقه بالمناعه لانه جهاز لمفاوي، وكيكون يعني واحد الحجم ديالو كبير خليقه لانه الانسان كيتزاد به. وبالتالي الوليد هذا اللي كيكون عنده الجلود انو با كونفوند افيك الجلود، لان المغاربه كيقول لك جلود وجلود. عندنا الجلود اللي هما عندهم علاقه الجلود هادو بلاتي، كاين الجلود اللي عندهم علاقه اللي هما يعني ليكيفالون بحال الحلاقم ودايرين مع الحلاقم يفيرم بريسك سكون ابيل ان فيرو ا شيفال، يعني الحلاقم وراهم جلود. هادو عند وليدات الصغار يعالجون من الانسان يخلق مثلنا واحد الوليد مثلا عنده شهر شهرين 3 شهور عام عامين وكيشخر وعنده جلود il peut être opéré، الجلود كيتكرطوا هما الحلاقم، وهذيك الساعه لي فوا ريسبيراتوار كيوليو ليبيري وكيولي الانسان كيتنفس تنفس طبيعي. وهاد الجلود الا كانوا عند وليدات الصغار كيتسبوا لهم في واحد النوم انه الوليد كينعس اول نحل فمو، هذه الاولى. الثانيه كينعس اون هيبر اكستونسيون، كيشد العنق ديالو وكيديروا كيطلقوا اللور، كيطلق الراس ديالو اللور، هذه كي لوي بيرمي دو ليبيري شويه لي فوا ريسبيراتوار. وملي كيكون هذا الشخير عند الوليدات كيتسبب لهم في داك واحد النوم شويه بيرتوربي، وبالتالي كيكون عنده ضعف في التحصيل الدراسي، وهذه سي تري امبورطون. كيولي وليد كيمشي للقسم كيبغي ينعس،
كيقدر يكون اجيتي، وكيقدر يكون عنده دي ديفيكولتي دو تركيز. ميمور، التركيز. لانه الدراسه اللي كيدرسوها الوليدات راه الترسيخ ديالها ولا ميموريزاسيون كتكون اثناء النوم، وبالتالي الدري الا كان كيشخر وعنده هذوك الجلود كيجعلوا انه ما ينعش كما مزيان، وكيولي عنده مشكله ديال التحصيل الدراسي. وبالتالي الا كانوا شي وليدات مثلا عندهم تاخر في التحصيل الدراسي، خاص نشوفوا هذه القضيه، واش كاين الشخور، واش كاين اسحال فمو، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذه مساله عن الشخير. انا ارجع للجلود بسرعه قبل ما نساوها. هادو الجلود عند وليدات الصغار. كاين واحد القضيه كيقولوا المغاربه ثاني عندي جلود، وهنا كيكونوا جلود في النيف. هادوك الجلود اللي في النيف ماشي لي فيجيتاسيون، بالفرنسيه واضحين لي فيجيتاسيون قلنا وراء الحلاقم. اما الجلود اللي كيكونوا في النيف هذوك اللي كنسميهم بالفرنسيه لي كورني. كاين لي كورني انفيريور، لي كورني مويان، اي لي كورني سوبيريور. لي كورني شنو هما دوك اللي كيكونوا ملي الانسان كيتروح كيتسدوا ليه نيوفو. هادوك لي كورني اللي كيتنفخوا. الناس اللي عندهم حساسيه تا هما اللي تنفخوا لهم هادوك لي كورني، وهادو سميتهم الجلود. هادو الفرق ما بين الجلود ديال عند الوليدات الصغار اللي هما لي فيجيتاز والجلود على الكبار. هاد الجلود على الكبار ما يمكنش نقيسوا فيهم قبل من لاج دو 17 او 18 ans. شي واحد اللي عنده اون هيبرتروفي او عنده واحد الجلود ديالو كبار خليقه ما نقدوش نوبيريهم الا من بعد لاج دو 18 او 17 ans. علاش؟ حتى كيكمل هذيك لا كرواسونس اوسوز، نمو العظام، لانه لي كورني فيهم واحد العظيم ديالو من الوسط لداخل. اذا خاصنا نتسناو هذيك اللي سميتو لا كرواسونس ديفينيتيف ديالهم، عاد يمكن تكون اون ايفونتويال انترفونسيون ديال الجلود اللي كيكونوا في النيف، وهادو قلال نادرا ما كيكون. اما الجلود عند وليدات الصغار شي حاجه اللي هي غولاتيفمون فريكونت كي سوبير تري فاسيلمون، اون انترفونسيون كي دور كيلكو مينوت 5 6 مينوت، ولا كتكون الامور بخير وعلى خير. دونك il faut pas hésiter à faire opérer شي وليد. واش نعم. واش عندها اصول جينيه؟ يعني ممكن الانسان يورثها هذه قضيه الجلود اللي كتكون هنا؟ ما نقدرش نقول كاينه الوراثه، ما نقدرش نكون كاينه الوراثه ولا ما كاينش الوراثه، ولكن اللي كاينه سيغ سيغتان ما كاينش جانب وراثي. لا، ولكن اللي كاينه هي خلقيه، الانسان كيخلق بها. وما نظنش الوراثه ساميطون انه واش كتورث ولا ما تورثش. هذا هو الشخير. دونك كما قلنا الشخير عند الاطفال مشكله اللي هي جراحيه 100%. لكن الجلود، لكن الشخير عند الوليدات الصغار السبب ديالهم تقريبا بريسك لو سول كي اكزيست سي لو بروبليم ديال لي فيجيتاسيون مع لي زاميدال كي سوبير يعني relativement facilement avec des résultats qui sont à 100% بوزيتيف، وكتحيد المساله والوليد كيبدا كيحصل الدراسه ديالو كوريكتومون. تقدر تكون ثاني الشخير بعض المرات انه كما قلنا خلقي. الناس اللي عندهم الدقن ديالهم هذا اللي سيتوي ان بو اون بوستيريور. اوترومون دي حنا الشخير كما قلنا تماما. الشخير ملي كنا قلنا كيجي من اللسان ديالنا. لا باز ديالو هو هذا اللسان، هو القدام. لا باز ديالو يلتوش لو فارنكس، والصوت ملي كيدوز كيعطي صوت، كيعطي داك الهواء ملي كيدوز كيعطي هذاك الصوت، لانه كاين لا فيبراسيون ديال لا باز لا لونغ مع لو فون ديال لوغوفارنكس. دونك اشنو كاين؟ انه اللي بغينا نقولوا بانه هذاك بما انه اللسان لا باز لا لونغ يلتوش، ولا فين كاين اللسان؟ اللسان راه كاين في لا ماشوار انفيريور. اذا هذا ماشوار هذا الفك الاسفل، وبما انه فيه لسان لا كان عندنا خلقيا هذا الفك جلور شويه، اذا لا جلور شويه اللسان تا هو غادي يكون سيتوي اون بوستيريور لا، اذا غادي يكون شخير. دونك كاين شي ناس حنا كنقولوا بصفه عامه الشخير كيكونوا عند الناس اللي عندهم السمنه وكذا، وداك اللسان ديالهم يبرون دي فوليوم، وداك الانسجه اللي كاينه في لوغوفارنكس في الحلق تما كيكون عندهم دي فوليوم، وهذيك الساعه كيولي الهواء كيدوز من مكان ضيق. ولكن كيقدر الانسان واخا ما يكونش عنده السمنه ما كاينش الوزن كيقدر يشخر. اذا لا كان الدقن ديالو او لا بغينا الفك ديالو الاسفل راجع شويه الله، ملي كنشوف هذوك الناس كتشوف هاد اللحيه ديالهم راجعه شويه الله، هادو كيكونوا شخور ولو هما وليدات صغار او كبار او كذا. وهادو اللي كتكون شويه القضيه معقده، لانه سا دوموند اون انترفونسيون في الفك، لانه خاص الفك هو اللي
دار لي عمليه جراحيه ويزيد لقدام باش يزيد مع اللسان، وبالتالي الا زاد اللسان غادا تليبيغا هذيك ليسباس اللي كاين ورا اللسان وغادي يولي التنفس طبيعي وما يبقاش خير. دونك هادو هما سميتو اترافيغ لي زاج. غادي نقولوا بيان سور اون انترفونسيون شويه كومبليكي، ولكن يقدر يتقاد لك كانت شي حاجه خلقيه، ولكن هذه نعم هي هذه مساله كما كاينو الفك راجع اللور، شي حاجه اللي غولاتيفمون نادره قليله. ولكن الشخير اللي هو مشهور بزاف هو عنده علاقه بجوج الامور: التقدم ديال الانسان في السن، التقدم ديال الانسان في السن سورتو او دولا دو 50 طون، بعد الخمسينيات، والعلاقه بين قوسين بالجنس. كنعرفوا مثلا من بعد 50 عام تقريبا 10% ديال النساء كيكون عندهم الشخير من بعد الخمسينات، والرجال 25% كيقدروا يبداو يشخروا. اون بيرسون سور 4 هادو الرجال. il est plus fréquent, c'est comme ça, il est plus fréquent chez les femmes, chez les hommes que chez les femmes. وعنده علاقه كما قلنا السن هو هضرنا عليه، وعنده علاقه بالوزن سور سيغتان. ما حدنا الوزن ديالنا كيتزاد، لاندكس دو ماس كوربورال كيطلع، والسميتو الشخير كيبدا كيتزاد. دونك هذا هو سميتو المشكله. وكما قلنا الشخير لا كان الشخير في حد ذاته سا ديرونج لونتوراج. الانسان اللي كيشخر il fait sortir un bruit، وهذاك ان بروي كي سميتو كي ديرونج ان بو لونتوراج. ولكن فين كاين الاشكاليه؟ ملي كيولي اشخار، هذا الشخير عنده علاقه بالانسداد ديال المسالك الهوائيه العليا كما قلنا هنايا. كل الانسان كيشخر، ولكن ان سيغتان مومون كيوقع تقطع في التنفس، كيولي التنفس كيتحبس بلوس كو 10 سكوند عاد يغوديمار. هذا هو لا ديفينيسيون ديال لابني. لابني سي اون انتربسيون ديال الهواء ما يبقاش يدخل بوندون مينيموم 10 سكوند اي او دو. هذه كيتسمى ملي كيوقف في الداس الا تحبس التنفس واحد 10 سكوند، يعني يصير يقول ماشي حاجه هكاك. ماشي مشكل. ملي كي سميتو الهواء كيتحبس، يعني كطرا اون ابني، يعني او توقف ديال التنفس بلوس كو 10 سكوند، الهواء ما بقاش يدخل. والهواء اشنو كاين فيه؟ فيه الاكسجين. بحال قلتي لي قطعي النفس لمده 10 سكوند. لا ولكن هذه راه كتعاود زعما، وحنا كنقولوا 10 سكوند راه عاب لا ديفينيسيون، ولكن الناس راه كتقطع من الهواء بوندون 20 سكوند 30 سكوند 40 سكوند، راه بريسك 1 مينوت. Une apnée peut durer jusqu'à presque 1 minute. C'est énorme. Mais après chaque apnée, كتكون une diminution ديال l'oxygène, la saturation de l'oxygène. اللي عبرناها بداك الأوكسيمتر ديال الصبع، الأكسجين كينزل، كيقدر ينزل مثلا 92 93 90 80 اكسيتيرا. وملي كينزل الأكسجين شنو كيطلع؟ كتطلع دقات القلب، كتطلع سكون ابل اون تاكيكاردي، او دقات القلب كتزاد. هي لا سميتو دقات القلب كيتزادوا. وملي دقات القلب كيتزادوا ومع ديك كما قلنا التنفس ناقص، اشنو كيطرا؟ الدماغ كيعطي دي ميساج كيقول للتنفس تحرك، راه اليا ان بروبليم، راه الانسان غادي يموت. دونك كيتسمى كيطرا سكون ابل ان ميكرو ايفي. الدماغ ديالنا او داكشي يعني ما يسمى بالموجات الكهربائيه اللي كاينه في الدماغ كطرا واحد ان نيطا ديال سكون ابل ان ميكرو ايفي. دونك ميكرو ايفي بحال كان بين قوسين فيقه صغيره، سون كيل سوا فيقه كونسيونت، كنفيقوا ولكن حنا ما كنشعروش بها. وتخيل الانسان اللي الكامل هو كيدير دي ميكرو ايفي، سي موفي. دونك il va passer واحد لانوي اللي ماشي هي هذيك، وبالتالي الا ما نعش مزيان il va mal récupérer. Quand on récupère mal, donc avec les fonctions de le sommeil ما غاداش تكون هي هذيك. خصنا نعرفوا لو sommeil عنده واحد دو فونكسيون اسونسيال كاين وخصنا ندخلوا في باش يعني النوم يكون افيكاس. النوم يكون افيكاس
خاصنا ندوزو من دوك لي ستاد ديال السومي كيسموا لو ستاد 1 و 2 و 3 ان 1 ان 2 ان 3 ان 3 سي لو سومي بروفون خاص 3 ستاد دو سومي خاصنا لو سومي بروفون ندخلو فيه علاش il sert à ce qu'on appelle une récupération physique ديك لا فاتيغ والارهاق ديال الانسان فيزيك يعني الحركه وكذا الانسان كيعيا خاصو يريكوبيري عاده كدوز واحد المرحله اخرى ديال النوم ما يسمى بلو سومي بارادوكسال اللي كيسميوه يعني بالدارجه كنحلموا لو غيف هذاك الحلم كيشكل في النوم ديالنا 25% من السومي ديالنا. تخيلوا معايا شي واحد ينعس 8 السوايع راه حلم ساعتين غادي تقول يا ويلي حلم ساعتين واذا غادي يفيق غادي يبقى يعاود علينا تيشبع ساعتين ديال الحلم. لا هذاك الحلم كامل ما كنعقلوا على والو الا الحلمه الاخرى اللي فقنا فيها. لا فقنا في الحلمه الاخرى وجات مع شي واحد فيقنا كنت كنحلم غادي كندير كذا وكندير كذا وكندير كذا اون بو يعني سو رابلي ديال هذيك الحلمه اون اونتيير. ولكن وغادي تقول لي اكوا سا سي هذا الحلم il est très important pour ce qu'on appelle la récupération morale. Tout ce qui est un peu stress, tout ce qui est un peu يعني des troubles psychiques كذا كذا on récupère في le sommeil paradoxal. يعني في الحلم ديالنا ملي كنكونوا كنحلموا سي اون ريكوبيراسيون ديال كتحيد هذا لو ستريس وتحيد هذا منها. ولكن لو سومي بروفون كيولي الريكوبيراسيون فيزيك كما قلنا. ملي كيكون الانسان عنده هاد لي زابني راه بارفوا il ne rentre jamais في لو سومي بروفون دونك il récupère با هذيك لا سميتو وكيولي حتى داك الحلم ديالو مرون لانه ما كيدخلش في داك الحلم ديالو كوم il faut. دونك il n'a ni récupération physique ni récupération morale وبالتالي كينوض هذا الانسان ملي كيفيق كيصبح ان بو دارو راسو كيصبح فاتيغي كيصبح irritable اللي جاي يهضر معاه مقلق هو ما عارفش علاش مقلق كيقدر يحس بان النهار كامل هو في النعاس كيعدو دي تروبل ميموار اكسيتيرا اكسيتيرا. عادك الا كانت عنده ان بروبليم وهذا الشيء كيؤدي الا كان عنده ان بروبليم دو طونسيون هذيك لو بروبليم ديال الطونسيون كتولي اون طونسيون كي ديفيسيل ا ريغلي au lieu de prendre un seul médicament pour la régler il aura besoin probablement ديال واحد 3 médicaments. الا كان عنده ان ديابيت كيولي عنده ان ديابيت كي يعني ديزيكيليبري كيولي يعني خاصو فريمون دي دوز امبورطون ديال الانسولين بور ليكيليبري دونك مدوبل. دونك بور فينيغ راه اوني لا لاحظتي راه من الشخير اللي هو سامبل قلنا الشخير في حد ذاته il ne pose pas grand problème sauf pour l'entourage mais يعني الشخير سوفون كيكون اكومباني ديال هاد لي زابني ديال سكون ابل ديال التوقف ديال التنفس وبالتالي كيعطينا ديال هاد سكون ابل لو سيندروم دابني دو سومي افيك هاد لي كومبليكاسيون اللي يلاه دابا تحدثنا عليها. دونك اللي عندها علاقه بالضغط عندها علاقه بين قوسين بالديابيت عندها علاقه بواحد المجموعه ديال الامور. دونك هادو هما يعني نعم بغيتي يعني قول لنا بانه الشخير يعني يزيد لينا هذاك الحده ديال الامراض الاخرى اللي كتقدر تكون عندنا كيزيد تماما اكزاكتومون. يعني كتولي فيها بحال قلتي 10 متر مثلا سا لا سي سور. دونك الشخير سا اكزاجير او سا رون ديفيسيل لو تريتمون ديال لي زوتر باثولوجي و سورتو دو باثولوجي لي بلو فريكونت اللي هما لا طونسيون اي الديابيت. وبالتالي دابا الشخير او اللي كي اكومباني كما قلنا مع لو سيندروم دابني دو سومي سي ان فاكتور دو ريسك ديال لي بروبليم كارديوفاسكولير. دونك يؤدي الى جلطات اكزاكتومون كيؤدي الى جلطات سميتو ديال القلب وديال الدماغ. دونك هذه المساله دونك خاصها تكون يعني مضبوطه. وبالتالي من هنا مزيان ثاني كنبداو كنراجعوا بشويه بشويه وغادي نقولوا هذا الشخير قلنا في المقدمه عنده علاقه بجوج الامور كما قلنا. لا كان بالنسبه للصغار هضرنا عليهم لي فيجيتاسيون لي زاميدال تريتمون الي فاسيل. كاين لي بروبليم كما قلنا ديال الدق الا كان اللور راه حتى هو سي كيك شوز دو رار مي لو سو كي لو بلو فريكون كي بريدومين هو كما قلنا عنده علاقه بالسن وبالوزن.
دونك قد ما تزادينا في السن وقد ما تزادينا في سميتو في لو بوا ديالنا. دابا بور لو ميم بوا كيلكان كي مثلا 1 متر 75 وكي 30 ans وكي 80 كيلو و 1 متر 75 ديجا راه بدا كيتزاد في لو بوا ديالو يقدر ما يشخرش. ولكن بور لا ميم بيرسون اللي هذا ما بقى ماشي 30 ans ولات عنده 50 ans و pour le même poids de 80 kilos le même temps il va commencer à ronfler. علاش؟ راه ما حدنا كنكبروا وكلنا كنترخاو والدات ديالنا ما كتبقاش شويه طوندو كما الجلد ديالنا كيتكمش راه حتى لي ميسكل ديالنا لداخل كيترخاو شويه وكلشي كيبدا كيترخى. دونك كما قلنا بور لو ميم بوا en fonction de l'âge يعني l'âge il aggrave la situation. donc là كان واحد عنده un index de masse corporelle ديال 30 وكان à l'âge de 30 ans ما دار ليه والو mais à 50 ans il va commencer à ronfler, il va commencer à avoir la tension, il va commencer à avoir d'autres problèmes, diabète, etc. etc. donc كما قلنا l'âge كما راه رجعت لك قبيله au-delà de 50 ans مع l'obésité وكذا كذا كيوليو 25% des hommes ils ronflent وبالتالي راه سيغمون غادي يديروا لي زابري دو سومي ولي فام مينيموم. وهذا الشيء قد ما تزاد لو بوا قد ما لا سيتياسيون اي ساغراف. وكما عارفين بانه سي ان بروبليم ا ليشيل بلانيتير ا ليشيل مونديال بانه السمنه راه غادي كتزاد وبالتالي الشخير غادي يتزاد وبالتالي لو syndrome d'apnée du sommeil اللي قلنا 25% راه il peut monter jusqu'à 40% الا كانوا لا ماجوريتي دو لا بوبولاسيون il est obèse. واش ممكن تفكرنا الدكتور قوان بلا فورمول ديال لي ام سي على حساب لو بوا؟ كيفاش ممكن الانسان يعرف راسو واش مهدد انه غيوصل 50 عام غادي يولي يشخر او لا؟ هو واش تقريب ولا دونك لي ام سي دونك كيما عارفين دونك هو لو بوا ديالنا اون كيلو اللي غادي نقسموه على لا طاي ديالنا اون متر كاري. مثال بسيط بحال ما انا فيا مثلا 78 كيلو ولو بوا ديالي هادي لو بوا ديالي 78 كيلو لا طاي ديالي هو 1 متر 75. الا درت 1 متر 75 او كاري اللي هي مضروبه في 1 متر 75 1 متر 75 مضروبه في 1 متر 75 1.75 مضروبه 1.75 غتعطينا واحد 3.02 يمكن. اذا لا قسمت هذيك 78 على 3.02 غادي نلقى بوتر واحد 25 شي حاجه ولا 26. جو سوي ديجا à la limite supérieure de l'IMC ديالي l'index de masse corporelle اللي واخص يكون compris entre voilà ما بين 19 et 25. donc لا فت 25 في l'IMC راني دخلت في l'excès de poids. لا وصلت 30 راني دخلت في l'obésité. لا وصلت 35 راه دخلت une obésité importante. ولا وصلت 40 راه ولات عندي une obésité morbide او سمنه قاتله. دونك هذا كتعني بانه ملي نوصل لاندكس دو ماس كوربوريل ديالي ولا 40 سيتادير راجي دوبلي داك لو بوا ديال 20 اللي خصو يكون لي ام سي ا 20 ولا لي ام سي ا 40. دونك لو بوا ديالي في العظم يكون 75 راه ولات عندي 140 كيلو دونك او 150. دونك هذه راه كتولي اون اوبيزيتي موربيد. دونك هذا هو مي سينون الواحد غادي يشوف يعني parmi les moyens de voir l'obésité c'est surtout mesure le tour du taille métro ندوروا على الكرجيالي surtout au niveau de l'ombilic. normalement pour une femme allez grosso modo il doit pas dépasser 88 cm ou pour un homme il doit pas dépasser 1 mètre maximum نديروا 1 mètre باش ما نساوهاش 1 mètre سهله. au-delà de 1 mètre راجي l'obésité abdominale. Donc l'obésité abdominale, ça fait وليت في الشخير وليت في الامور و c'est plus dangereux que même l'IMC. L'IMC qui a une obésité globale, mais le tour de taille, c'est l'obésité abdominale و هي اللي plus en rapport avec هادشي ديال الشخير وديال هاد الامور كامل. فوالا دونك تفضلي. نعم عاودي الصوت هبه ما سمعتش مزيان. دوك انت يعني جينا على السؤال ديال شكون هما الاشخاص الاكثر عرضه انهم يتعرضوا للشخير. وي سي الخمسين. دوك انت قلتي لينا شكون هما الاشخاص اللي عندهم
اكثر عرضه انهم يديروا للشخر من بعد سن 40 هما الناس اللي عندهم طونسيون وعندهم السكر. عندهم الطونسيون عندهم السكر ياك. وي فاصون هادشي راه كيولي بين قوسين سي تان تو. الانسان ملي عنده ان اكسي دو بوا ياك راه ان اكسي دو بوا ولا معرضو لا ريزيستونس ا لانسولين اي با كونسيكون ان ديابيت تيب 2 اي غادي يعرضو سيغمون ان بروبليم ديبرتونسيون لانه لو ديابيت راه غادي يخسر لي فيسو سونغان وغادي يخسر لي هذيك ليلاستيسيتي ديال لي فيسو كذا كذا ها هو في الطونسيون. وفي نفس الوقت مع ليكسي دو بوا غادي يعرضوا للشخير وهذاك الشخير انفيني راه غادي يؤدي به للسيندروم دابني دو سومي وهذاك السيندروم دابني دو سومي il va lui compliquer l'hypertension et le diabète. Donc là c'est un tout. Si on arrive à résoudre le problème ديال le poids, alors on va résoudre probablement une bonne partie de l'apnée du sommeil, mais malheureusement l'apnée du sommeil une fois installée c'est un traitement اللي ربما يعني خصنا نعرفوه اللي اولا بعدا خصنا نشخصوا لابني دو سومي. لابني دو سومي التشخيص ديالو دابا حنا كنقولوها سي تان كيدار بواحد لاباري صغيره اللي سميتها لا بوليغراف. الاختبار سميتو لا بوليغرافي فونتيلاتوار. هذا هو الاختبار سميتو وكيدار بسكون ابل ان بوليغراف. ان بوليغراف شنو هو؟ سي ان بوتيت انغوجيسترور صغيور اللي كنتحزموا به هوتور ديال الصدر ديالنا وكنتحزموا به. هاد لونغوجيسترور غادي يكون غوليي لواحد ان سانتور طوراسيك وين سانتور ابدومينال واحد السميطه. هادو شنو هما كنتحزموا بهم اون فالو غوليي لاباغاي. هادو كيعبروا لينا لو موفمون ديال لو طوراكس اي لابدومين اثناء النوم. خاص يكون واحد لو موفمون هارمونيو اللي كامل ولا كان شي ابني ما كيبقاوش كيتحركوا. وكيتكون عندنا واحد سكون ابل اون لونيت نازال واحد بحال ديال الاكسجين اللي كدار في الودن وتاهي غولي لاباغاي وهذه كتسجلنا جوج الامور. كتسجلنا الشخير هنا وكتسجلنا لو ديبي نازال يعني الهواء اللي كيدخل في النيف كيتسجل زائد واحد اللي ديك اللي دابا عارفها كاملين مع الكوفيد كلهم كيعرفوها ديك لاباغي ديال لوكسيمتر اللي كدار في الصبع وتاهي غوليي لاباغي. هذه كتسجل دو بارامتر كتسجل لو ريتم كاردياك وكتسجلنا الاكسجين في الدم زائد لاباراي لوكسيمتر هي الساتوراسيون. اكزاكتومون لوكسيمتر هو اللي كيعطينا لا ساتوراسيون ديال الاكسجين لاباغي سميتها لوكسيمتر il sert à mesurer la saturation d'oxygène. زائد وهذيك لاباغاي داك اللي قلنا لوكسيمتر داك سكون ابل لو بوليغراف كيسجل ميم لا بوزيسيون واش الانسان على ظهره ولا على جنبه اليمين ولا جنبه الشمال او على كيشو او وقف. هاد لي 5 بوزيسيون ils sont ni كيكونوا pris en compte par l'appareil. اكزاكتومون. ملي كيجي ان مالاد كنبرونشيوه عندنا في الكابيني مثلا وكان بروغراميو لاباراي باش كتبدا تسجل. كيقول انا كنعس مع 11 الليل اون فا بروغرامي لاباراي باش كتبدا تسجل اوتوماتيكمون مع 11 الليل. وكيو انا كنفيق مع 7 الصباح كندير لاباراي il va s'arrêter d'enregistrer à مثلا 7 heures du matin وغادي ناخذوا ملي هاد لي بارامتر كاملين كيتسجلوا كنجيبهم على اللوجيسيال عندنا في الاورديناتور اي اون فا ديشارجي داكشي اللي كاين في لاباراي في داك اللوجيسيال et on va faire la lecture. كتكون une lecture automatique au début suivie par une lecture manuelle. كنمشي نفيريفيو ياك ما لاباري زقلات لينا دي زابني زقلات شي وقت اللي سميتو الاكسجين ليبوكسي اكسيتيرا اكسيتيرا. ملي كنقراو هاد ديك لا ديوغي ديال 7 اور 8 اور كنعرفوا المريض شحال دار من ابني باغ. مثلا لا ديفينيسيون اللي كاينه الا المريض كانت عنده قل من 5 لابني باغ كنقولوا سي نورمال. لا دار ما بين 5 حتى 15 ابني في الساعه كنقولوا سي ان سيندروم دابني دو سومي ليجي. لا كانوا دي زابني ما بين 15 و 30 ابني باغ كنقولوا سي ان سيندروم دابني دو سومي موديري. لا المريض دار بلوس كو 30 ابني باغ
on parle d'un syndrome d'apnée du sommeil sévère. Qui عندنا كيوصل حتى 60 apnées par heure. Autrement dit, كل 30 ثانية كيدير une apnée. كل 30 ثانية. Là, le dernier examen que je l'ai lu il y a maintenant à peine quelques heures, c'est كل دقيقة كيدير 2 apnées. آخر examen قريته هاد العشية, c'est une patiente qui fait, si je me rappelle bien, en tout cas, 65 apnées par heure. 65 apnées par heure. كل دقيقة كدير, كل 30 ثانية كدير une apnée. Une apnée كتنفس. هذه عندها شي كدا 50 عام. Je me rappelle pas très bien, ولكن شي كدا 50 عام, وفيتها 50 عام. Ou le record que j'ai في les enregistrements d'Eba, c'est une patiente, les 9 جديدة, 118 apnées par heure. 118 apnées par heure. Donc, كل 15 secondes كدير une apnée. يعني 4 لي زابني في الدقيقة. كل 15 ثانية كدير ابني. سي اون كاتاستروف. هذه عقلاش كتقول لي ملي كتمشي عند كتدخل التواليت كتنعس فوق الكرسي ديال التواليت. تيلمون عندها سميتو لي زابني فريكونت ومحنا وداك النوم ديالها مكرفص. هذه ملي كتمشي عند لا فامي ديالها اكازا قالت لي لو سوي ديالي هو انني قول لي ما نخرجش نتسالى معاهم لانني باغا نعس طول الطون. باقا تسمعيني هبه؟ هذه عطات ان اكزومبل كما قلت لك. هذه السيده اللي عندنا هنا في جديده في مولاي عبد الله, دونك عندها هذه المشكله. دونك سي ان بروبليم كي كاتاستروفيك. دونك تري بيان. هذا هو التشخيص كيكون بهذا لاباغي اللي كتسمى لو بوليغراف. دونك المريض كيمشي به كيبات به في الدار, وملي كيكون عندنا هذا السندروم دابني دو سومي دونك كنحاولوا عندنا quelques solutions. Les solutions, ils sont, يعني déjà كاين اولا des solutions un peu hygiéno-diététiques. Donc اولا المريض خاصو يدير شويه le régime, il va réduire le poids. ولكن parfois même après régime, après réduction du poids, après activité physique, كيبقى هاد اون جينيرال او دولا 50 طون واخا الانسان يدير مجهود كبير ونقص من الوزن ديالو, مالوغوزمون بوكو دو باسيون كيبقى عندهم هاد البروبليم ديال لابني دو سومي. وهنا ملي كيبقى هاد لو بروبليم دابني دو سومي حنا اون بروبوز واحد تقريبا allez, j'ai 3 solutions. La première solution, qu'il y a des gens qui font les apnées composition dorsale. Et كما قلت لكم l'appareil, لقيتو عاقلين كنعرفوا المريض واش متكي على جنبو اليمين ولا الشمال ولا الظهر ولا الكرش ولا وقف. لقينا كاين دي باسيون كي فون اكسكلوزيفمون هاد لي زابني ملي كيكونوا على ظهرهم. اون فوا تكاو على الجناب ديالهم اليمين ولا الشمال ما كيبقاوش لي زابني. هادي سي فاسيل. اون كونساي او باسيون باش يديروا واحد كوم ان بتي كوسان شي مزود كيربطوه على الظهر ديالهم وكيتحزموا به باش كيولي اون فوا كيولي كيتكا على ملي كيوليو سميتو كيديروا هاد الكوسه على ظهرهم ils sont dérangés par هاد لو كوسان في الظهر, اذا ما كيبقاوش يتكاو على جنابهم على ظهرهم, وبالتالي المشكله ديال لابني il est résolu définitivement. Mais هذه كاين كيلكو ان بتي بورسونتاج دو باسيون عندهم هذه المساله كتبقى, وكاين واحد العدد ديال لي باسيون كتكونوا عندهم سكون ابل لي زابني qui sont mixtes, يعني sur les différentes positions. Une partie en يعني في الظهر ديالهم, une partie sur les côtés. هادو عندهم en général 2 solutions qu'on leur propose. كاين la première solution, on leur propose ما يسمى l'orthèse d'avancée mandibulaire. شنو هي l'orthèse d'avancée mandibulaire؟ كما قلنا في الاول سمعتوا انه المشكله ديال الشخير il est essentiellement dû à la base ديال la langue اللي كيكون راجع للور و il obstrue هذوك لي فوا ريسبيراتوار سوبيريور. اذا خاصنا نشوفوا شي طريقه باش اللسان نزيدو لقدام, وباش نزيدو اللسان القدام هذيك الساعه عندنا اون سوليسيون هي واحد لاباغاي سميتها
l'orthèse d'avancée mandibulaire. C'est un appareil اللي كيركب في الفم والدور ديالو انه كيزيد لا ماشوار القدام. ملي كيزيد لا ماشوار القدام دينا نشوف لانفيتاسيون اوتوريزي هبه اجوتي. المهم ملي كيولي ملي كيولي لا ماشوار زيد القدام كنوليو هذيك الساعه اللسان حتى هو كيزيد لقدام وبالتالي كيوليو لي فوا ريسبيراتوار سوبيريور كيوليو بيرميابل. هذه سي لورتيز دافونسي مونديبل اون جينيرال اللي بروبوزي ا دي جون اللي عندهم ان اندكس ديال لي زابني اللي هضرنا عليهم قبيله وقلنا لي جي موديري سيفير كيكونوا او زالونتور دو 15 ا 20. هادو لورتيز دافونسي مونديبولار اللي كتعطينا نتيجه ممتازه. ولكن الا كانوا هاد لي زابني كثار وبالتالي سورتو الا كانوا فايتين 30 ابني باغ هنا هاد لا سوليسيون ما كدير والو. اذا شنو كنديروا؟ خاصنا نديروا واحد لاباغاي اللي سميتها لا بي بي سي او واحد لاباغاي اللي كان صغيوها سي ان موتور اللي كيعطينا سكون ابل اون بريسيون بوزيتيف كونتيني لا بي بي سي بريسيون بوزيتيف. شنو لا بي بي سي؟ واحد لو ماسك كيدير الانسان اون جينيرال على النيف ديالو ويلي غولي لاباغاي هذيك اون فوا ملي كينعس يريغل لاباغاي ديك لاباغاي il va souffler بلا ما نسمعوا هذا الصوت وكتعطينا واحد يعني اون بريسيون اللي كيدوز الهواء من النيف وكيمشي للريه. هذاك الهواء من ديز واحد اون بريسيون كيدفع لا باز د لا لونغ قدام وبالتالي اللي يبيغ لي فوا ريسبيراتوار وبالتالي ما كيبقاوش لي زابني. هذه هو لا سوليسيون الثانيه من غير كما قلنا الاولى هي لا كان لي زابني اون دورسال راه قلنا شنو كاين. لا كان شويه موديري اونزونتور ديال 15 20 كنقادو نقترحوا الناس هذيك لورتيز دافونسي مونديبولار اللي كتزيدوا بها لا ماشوار لقدام. ولكن الا كان سيفير ا سو مومون لا il y a que la PPC اللي كتقدر تحل لنا المشكله. دونك هذه هي غروسو مودو يعني لي سوليسيون اللي كنقترحوا على الناس ملي كيكون عندهم ان ساندروم دابني دو سومي. اوكي واش كاين شي حل جذري لا ما كاينش الحل. لا قلنا عند لي زونفون رجع لي زونفون اللي عندهم فيجيتاسيون اميدال حل جذري سي لوبيراسيون. لا لي غران ما كاينش شي حل جذري ما كاينش لي حل جذري ما كاينش. يلا نقصنا لو بوا اون اميليور لا سيتوياسيون وكيبقاو دو سوليسيون. اما الا كان ابني كما قلنا دورسال سي لو كوسان توجور سي اللي قلنا هذا سي ان تريتمون بالياتيف علاج ترقيعي ما كاينش علاج جذري. ما كاينش علاج يعني حنا شنو نديرو؟ يعني حنا شنو نديرو؟ مثلا انا ما كنشخر عاديه انسانه نورمال. نعم عارفه مثلا الا ما تهلاش الصحه ديالتي في المستقبل نقدر نولي نشخر ماشي لا تزاد الوزن لا تزاد الوزن اكزاكتومون. يعني انا دابا شنو خصني ندير؟ انا انسانه يعني فايته 18 طون جو سي ماجور فاكسين ريسبونسابل على صحتي. شنو الحوايج اللي نقدر نديرها يعني باش ما نطيحش فيك الفخ قبل اللي نولي طايحه في دي غوليزاسيون بالياتيف. فهمتينا دكتور قوي؟ دونك كاين جوج الحوايج. il faut garder un poids idéal ديالك. il faut faire de l'activité physique والصلاة على النبي. il n'y a pas d'autres solutions ما كاينش d'autres alternatives. سمعتيني؟ اما اون فوا دخلنا في الصخير ولينا في لا ستريس ما عندوش لو ستريس با بوكو. لا سي با كيك شوز. لا ما كاينش لو ستريس ما غاديش يعطي الانسان الشخير. لا ça fait pas partie des facteurs qui ont لا ما كاينش. لا donc la sédentarité donc la sédentarité il va favoriser le poids, il va favoriser كما قلنا الشخير سي سور اي سيرتان. اكزاكتومون. اوكي فوالا شكرا جزيلا دكتور. شكرا جزيلا دكتور وام. دوك اكيد شي واحد شي نهار اخر غادي نديرو تخطيط ديال شي لايف على اهميه الحركه وعلى اهميه لاكتيفيتي فيزيك. الانسان ملي كيتهلا الصحه ديالته كيفاش ياك ممكن هذاك القوام
سون ممكن بروبليم، نديروها، مكاينش ما كاين حتى مشكل. مشكل، كاين مشكل. شكرا مرحبا. جزيلا دكتور لا تواجه، قوام. لا تواجه. تنشكرك على الإجابة على جميع الأسئلة. واسمح لي عاوتاني على الأعطال التقنية اللي كاينة في هاد الساعة مع ماشي 8. مشكل، ماشي مشكل. مرحبا و مرحبا. تنشكر الجميع على على الانتراكسيون ديالهم في التعليقات. هاد لو لايف غادي نبوبلي لاشين يوتيوب عندي، وغنبوبليه حتى في الصفحه ديال فيسبوك. دابا هو دار دابا كاين في الصفحه ديال الدكتور، غادي يبقى مسجل. غادي نشدو جو في لو تريتي وغنبقى ندو في اون فيديو باش يتنشر، باش كلشي يستافد منه. واكيد غنحط حتى يعني اللي بغى اون كونسلطاسيون سبيسيفيك للاشخاص، غنعطيكم الرقم ديال الهاتف ديال العياده الدكتور قوام في مدينه الجديد. غنكتبها لكم في التعليق، وغنكتبها لكم حتى لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. باش لا بغيتو تواصلوا، بغيتو تجوا عند دكتور قوام باش الحاله ديالتكم، او لا شي واحد من الاقرباء ديالكم كيعاني من هذا، فمرحبا بكم. وبغض النظر انه الوالد ديالي، انا كنثق في الوالد ديالي في لا كومبيتونس ديالو في